Bonsoir, bonsoir à tous les amis du Maroc et de France. Donc aujourd'hui, avec Zara, on va vous préparer une boisson détox. Alors c'est quoi une boisson détox? Une boisson détox, c'est pour faire un lavement au niveau de l'estomac et des intestins. Donc, un concombre, un citron, ça me fait rigoler, du gingembre et 3/4 de litre d'eau. Voilà, tu montres l'eau, Stéphane, qui est là. Voilà. Donc maintenant, je laisse la main à Zara. Donc je précise simplement une chose, c'est que la boisson détox, ça sert à perdre des kilos et enlever les graisses et nettoyer le corps, les intestins, le foie, l'estomac. Donc la parole à Zara, c'est la spécialiste. Tu restes avec moi parce que j'ai besoin de toi. السلام عليكم خوتي خواتاتي، اليوم جيتكم بواحد سميت واحد المشروب اللي كيقدر يغسل يعني l'estomac وكيدير بزاف، يعني كي éliminer les graisses اللي déjà انا جربته منين ولدت، كانت الكرش خارجه لي كنت كنشرب هذا المشروب هذا. وبالنسبه لهذا المشروب tu montres tout. بالنسبه لهذا المشروب هذا راه كيضحكني، اسمحوا لي الخوت انا ما عنديش ندير المونتاج في الفيديو. كنحتاجوا الخيار وكنحتاجوا الحامض وكنحتاجوا سكينجبير خضر. Voilà، هنا غادي نجيبوا واحد ال mixeur، c'est ça, c'est un mixeur. هنا غنجيبوا ال mixeur. Donne-moi Stéphane, mais donne, non non je fais. هنا غنجيبوا ال mixeur وغادي نبداو غنقطعوا الخيار. هانتوما كيف ما قلت لكم هنا غادي نجيبوا ال mixeur، غادي نقطعوا déjà الخيار بحال هكا. الخيار راني غسلته مزيان وكنقطعوا بالقشره ديالو، يستحسن انه يتبقى بالقشره حيت كيف ما كيقولوا ان كاين شحال من فوائد في القشره ديال اي حاجه، بحال الخيار بحال البنان، فيهم داك الالياف الغذائيه اللي يعني اللي فيها شحال من فيتامين وحنا ما كنعرفوش، يعني علاش لا ما نغسلوش مزيان. وغادي نقطعوه ونديروه في ال mixeur. Voilà، ها حنا درناه هنا في ال mixeur، درنا سميتو درنا الخيار. هنا غادي نبداو نقطعو سكينجبير حتى هو غادي نديروه هنا في ال mixeur، غادي نقطعوه الطروفه. C'est bon Stéphane, tu peux rester comme ça, non comme ça. Voilà، غادي نقطعوه هنا طروفه حتى هو، غادي نقطعو هنا الخيار طروفه. هانتوما راني درت الخيار ودرت السكينجبير، on a mis du gingembre et des concombres dans le mixeur. C'est ça, c'est un blender, c'est un mixeur. Et là, on va rajouter de l'eau, voilà, en bouteille. 3/4. Pour une information, là, on rajoute rien du tout, de gingembre, concombre et de l'eau. Pas de sucre, rien du tout. Voilà. On prend le pour mixer. Et on va mixer ça et après je vous montre le boisson après. غادي نرجع نوريكم كيفاش غادي نخدمو ونديرو عافاك الحامض. هنا كيف ما قلت لكم بعد ما ميكسيت، et c'est après quand j'ai mixé le gingembre et des concombres dans le mixeur, on va prendre un passoire là pour récupérer que le jus. Voilà. هنا كيف ما قلت لكم الخوت من بعد ما طحناه هنا كناخذوا هاد شي حاجه شي bol ولا شي حاجه كبيره فاش نصفيو بحال هكا، كناخذوا غير le jus اللي كناخذوا. هانتوما كناخذوا غير هاد le jus ديال الخيار وديال سكينجبير خضر. Là, on va passer dans un passoire comme ça. On prend que le jus de gingembre et du concombre et de l'eau en bouteille. Voilà. هانتوما الخوت كيف ما كتشوفوا صراحة هو واحد المشروب رائع. هنا الخوت كيف ما قلت لكم اساسا حيت كنقطع الفيديو عاود كنرجع نخدمو، حيت مع الوليدات راه c'est impossible انك تفيلمي شي حاجه وتكملها هي هذيك. هنا كناخذوا غير الماء، يعني غير داك le jus هذاك هانتوما كتشوفوا، وكنرميو يعني داك le reste اللي كيكونوا. Ici on prend que le jus et on jette le reste du gingembre et du concombre. Et là on a besoin d'un citron. Voilà. On va prendre que le jus de citron. هنا غناخدو غير العصير ديال الحامض. On va prendre que le jus. هنا غناخدو le jus ديال الحامض اللي قلت لكم. Voilà. Et on va mélanger le jus d'un citron avec ce mélange. هنا كيف ما قلت لكم غناخذوا عصير الحامض غادي نخلطوه هنا. وبالنسبة باش يعني نحتفظوا بهاد الخليط هذا نديرو في قريعه ونديرو في الثلاجة. انا غنردو في القرعة نيت اللي فيها خليط الماء. Ici on va le mettre dans une bouteille. Voilà. Et on va le remettre au frigidaire. Et tous les matins, midi, on boit un verre le matin avant de manger, un verre le midi avant de manger et un verre le soir avant de manger. نشربوا كاس في الصباح قبل الماكلة يعني على الريق، ونشربوا كاس في الغداء قبل الماكلة، ونشربوا كاس في العشاء قبل الماكلة. صراحة كتخلص كاع من داك اي حاجة عندك بحال كيدير لك الغسل ديال الامعاء وديال الكرش وكل شيء، وكي éliminer يعني les graisses وداك الشيء ديال يعني الدهون، وكيحرقش يعني كاع داك سميتو الزائد اللي كيكون في صحة الانسان. وحنا عارفين بلا الخيار صراحة شي حاجة اللي يعني الريجيم، وحتى السكينجبير شي حاجة اللي هي الا كنا مرضين ولا شي حاجة بالرواح ولا كنستعملوها. اذا هي مواد طبيعية اللي نقدروا نستعملوا باش كيف ما كيقولوا نبقيو راسنا ونعالجوا راسنا براسنا ونحتفظوا على الرشاقه ديالنا ونحيدوا ديك الكرش الزائدة. Bien sûr, vous connaissez les bienfaits de gingembre et du concombre avec le citron. Voilà, c'est vraiment efficace pour brûler les graisses et tout, et pour aider, pour rincer tous le truc du ventre et tout. Bah, j'espère que vous allez bien aimer la recette. Et comme je vous l'ai dit, si vous aimez la recette, n'oubliez pas de partager et j'aime et abonner. وكيف ما قلت لكم الخوت اللي باقي ما تابوناش عندي في القناة يتابونا عندي في القناة، و j'aime وال partage و subscribe باش يبقى يوصلكم ديما جديد. ونتمنى هاد la recette تعجبكم ان شاء الله، وتكون يعني كيف ما كيقولوا خصكم تداوموها، حيت صراحة ماشي غتشربها واحد يعني غتشربها واحد النهار ولا يومين وتقول صافي وعلاش ما عطاتنيش مفعول ولا كذا ولا كذا. راه حنا براسنا مشينا للطبيب باش خاص يبان المفعول، راه خصنا au moins دوز يومين ولا 3 ايام باش يبان المفعول. يعني خصنا ناخذوه نداوموا على الاخذ ديالو لمدة شهر وغادي يبان لكم الفرق ان شاء الله. وما تنساوش يعني اللي غيبغي يجرب الوصفة ولا عندكم شي استفسار اخر كتبوا لي في commentaire كنجاوب كلشي. وغادي نخلي ان شاء الله الفيسبوك والانستغرام ديالي باش تقدروا تواصلوا معايا على الخاص. Si vous avez d'autres questions, vous pouvez poser des questions dans les commentaires. Et voilà, si c'est comme un jus, regarde, c'est bon, on va goûter, hein. راني غادي كيجي بحال يعني كيجي بحال العصير. C'est bon, c'est magnifique صراحة، غزال رائع. هذاك الحامض عطاه واحد المذاق غزال غزال رائع. نتمنى المشروب يعجبكم، وما تنساوش like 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 و abonner و subscribe باش يبقى يوصلكم ديما الجديد. ونتمنى les vidéos ديالي يكونوا خفاف ظراف على قلوبكم، يعني يكونوا كيف ما كيقولوا كتستمتعوا، ونكون كنوصل واحد ال message اللي يفيد الناس ان شاء الله. وكنقول لكم بهذه المناسبة سنة سعيدة وتدخل عليكم بالصحة والسلامة يا ربي. وداك الشيء كيف ما قلت لكم اللي ما حققتوش في 2019 ان شاء الله غادي تحققوه في 2020. ما عليكم غير بالصبر وديما الايمان في الله سبحانه وتعالى ورضا الوالدين، وكلشي غادي توصلوا ليه ان شاء الله. وشكرا لكم.